السلام عليكم. تخيلوا مدينة كاملة تعيش بحالة رعب، وأهالي يمنعوا أطفالهم يطلعوا يلعبوا بالشارع، مش بسبب حرب ولا بسبب وباء، بل بسبب امرأة كانوا يقولوا إنها بتخطف الأطفال بالليل وبتستعمل دمهم وأجسادهم بطقوس سحرية مرعبة. والأغرب من هيك إنه لما الشرطة أخيرا اقتحمت شقتها اكتشفوا أشياء خلت القضية تتحول لواحدة من أبشع الجرائم بتاريخ إسبانيا. لكن المفاجأة الحقيقية ما كانت بالجثث ولا بالأطفال المختفيين، بل بقائمة الشخصيات الثرية والنافذة اللي كانت مرتبطة فيها وتحميها من القانون. قصة اليوم عن امرأة مرعبة أطلقت عليها الصحافة الإسبانية لقب مصاص الدماء برشلونة. إذا بتحبوا القصص الحقيقية الغامضة لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة، ويلا نبدأ القصة. أكيد أغلبنا وهو صغير حضر أفلام الكرتون وقصص الفلكلور، وشاف فيها الساحرة العجوز المخيفة اللي بتطلع بالليل راكبة مكنستها السحرية وبتدور على الأطفال الصغار تخطفهم على كوخ معزول ومظلم. وهناك بيكون في قدر ضخم بيغلي بمواد غريبة، وبيكون في وصفاتها وطقوسها المرعبة. وقتها كنا نخاف من هاي القصص، وكانوا أهلنا يحكوا لنا إنها مجرد خيال وأفلام للأطفال. لكن الحقيقة المرعبة إنه عبر التاريخ كان في ناس فعلا يعملوا أشياء قريبة جدا من هاي القصص، وكان في أطفال يختفوا وينقتلوا ويتم استغلال أجسادهم بسبب السحر والخرافات والطمع البشري. بنهاية القرن التاسع عشر وصلت شابة اسمها إنريكيتا مارتي ريبولي لمدينة برشلونة، وما حدا كان يعرف بالضبط من وين أجت، لكنها كانت مثل كثير بنات فقراء يتركوا القرى ويروحوا على المدن الكبيرة يدوروا فرصة وحياة أفضل. بالبداية اشتغلت خادمة عند بعض العائلات، لكن الراتب كان بسيط وما كان يكفي لطموحها الكبير. وبعد فترة قصيرة تركت الشغل ودخلت عالم بائعات الهواء، وهو طريق كان كثير بنات يمشوا فيه بحجة الفقر. لكن الفرق بين إنريكيتا وباقي البنات إنها ما كانت تفكر تعيش يوم بيوم أو تجمع مبلغ بسيط وتمشي حالها، هي كانت بدها تصير غنية مهما كان الثمن. ومع الوقت بدأت تفهم طبيعة الزباين اللي بتتعامل معهم، وعرفت إنه المال الحقيقي ما كان بالنساء نفسهم، بل بالرغبات السرية والمنحرفة اللي بعض الأثرياء أو أصحاب النفوذ مستعدين يدفعوا مقابلها مبالغ خيالية. وأبشع هاي الرغبات كانت استغلال الأطفال. هون بدأت إنريكيتا تدخل الطريق المظلم الحقيقي، فصارت توفر أطفال صغار لرجال أثرياء ومن أصحاب النفوذ، والكل كان حريص على السرية التامة، وما حدا كان يسألها من وين بتجيب الأطفال، لأنهم أصلا ما كانوا مهتمين يعرفوا. كل اللي كان يهمهم إنه ما ينكشف أمرهم. ومع الأيام صارت الأموال تنهال عليها بشكل كبير، وكل ما زاد نفوذها زادت جرائتها، وبدأ اسمها ينتشر داخل عالم سري ومظلم مليان فساد وانحراف، عالم راح يحولها لاحقا لوحدة من أكثر الشخصيات رعب بتاريخ إسبانيا كلها. ومع مرور الوقت صار اسم إنريكيتا معروف داخل هاي الدوائر السرية، وصارت تتعامل مع ناس عندهم نفوذ ومكانة كبيرة بالمجتمع، لدرجة أنه بعام 1909 داهمت الشرطة واحدة من شققها. وهناك كانت الصدمة. داخل الشقة لقوا مجموعة أطفال ومراهقين مختطفين من الجنسين، أعمارهم بين 5 إلى 15 سنة. أي شخص طبيعي كان يتوقع أنه هاي نهاية إنريكيتا، خصوصا إنها انمسكت متلبسة. لكن اللي صار وقتها خلى الناس تنصدم، وصار يشكوا أن المرأة هاي ما كانت تشتغل لحالها أبدا، لأنها بعد فترة قصيرة جدا طلعت من القضية بدون محاكمة حقيقية. والسبب كان تدخل بعض زباينها، وهم من أصحاب النفوذ اللي استخدموا سلطتهم حتى يغطوا عليها ويمنعوا الفضيحة. ومن بعد هاي الحادثة تقريبا بدأت الأمور تصير أكثر ظلم ورعب. ما حدا بيعرف بالضبط متى تحولت إنريكيتا من مجرد خاطفة أطفال لقاتلة، أو كيف دخلت بعالم السحر والخرافات. لكن المؤكد إنه هوسها بالمال خلاها مستعدة تتجاوز أي حد ممكن يوصل إلى الإنسان. والظاهر إنه من خلال بعض الأشخاص اللي كانت تتعامل معهم عرفت عن معتقدات قديمة جدا كانت منتشرة وقتها، بتحكي إنه دم الأطفال وشحومهم إلهم فوائد سحرية وطبية خارقة. في ناس كانوا يصدقوا إنه الدم بدخل بصناعة خلطات بسموها إكسير الحب، والشحوم تستخدم في زيوت وكريمات بتحافظ على شباب البشرة. في حاضرنا الكلام هذا ببين كمية الجنون والخرافة، لكن بالقرن التاسع عشر كان في ناس كثير مستعدين يدفعوا ثروات مقابل هاي الأشياء. وبعض نساء الطبقة الثرية في برشلونة كانوا يستعملوا هاي المستحضرات وهم عارفين تقريبا من شو مصنوعة. لكن الموضوع بالنسبة لهم ما كان مهم، لأنه أطفال الفقراء بعيونهم ما كانوا يساووا أي شيء. إنريكيتا استغلت هالشيء بطريقة مرعبة. بالنهار كانت تتنكر بملابس ممزقة وقديمة مثل المتسولين،
وتمشي بأفقر أحياء برشلونة تدور على ضحاياها. كانت تراقب الأطفال اللي بتجمعوا قرب الكنائس والجمعيات الخيرية عشان يحصلوا على لقمة أكل، وكانت تراقب الأطفال اللي بيلعبوا بالشارع بعيد عن أهلهم، خصوصا الأيتام وأطفال الشوارع واللي غالبا اختفائهم ما بيثير ضجة. وكان هذا النوع من الأطفال هو الصيد المفضل بالنسبة إلها، أطفال أعمارهم بين 3 سنين و12 سنة، تستدرجهم بالحلوى أو توعدهم بوجبة أكل، وإذا كان الطفل صغير وما بيقدر يقاوم كانت تخطفه بالقوة وبعدها تأخذه لشقة من شققها الكثيرة اللي كانت تستعملها حول المدينة. شقق شكلها عادي جدا من الخارج، لكن اللي كان يصير داخلها أبشع من أي كابوس ممكن يتخيله إنسان. أما بالليل فكانت تتحول لامرأة أرستقراطية كأنها من طبقة النبلاء نفسها، تلبس أفخم الفساتين وأغلى المجوهرات، وتتنقل بعربة فاخرة بين دار الأوبرا والمنتديات الراقية، مكان تجمع أثرياء المدينة وأصحاب النفوذ. هناك كانت تتقرب من الشخصيات الثرية والمتنفذة، ناس قدام المجتمع بيظهروا بصورة محترمة وراقية، لكن خلف الأبواب المغلقة كانوا جزء من عالم مليان فساد. ومع الوقت بدأت إنريكيتا تبيع خلطات ومستحضرات غريبة، كانت تدعي إنها بترجع الشباب وبتحافظ على الجمال، خصوصا للنساء الثريات اللي كانوا مهووسات بفكرة استرجاع شبابهم مهما كان الثمن. وكانت بعض الروايات وقتها تقول إنه هاي المواد مصنوعة بطرق مرعبة مرتبطة بضحاياها الأطفال. ومع هيك استمرت بعض الشخصيات الثرية بالتعامل معها مقابل إنها تحصل على المال والحماية. آخر ضحية معروفة بملف إنريكيتا كانت طفلة صغيرة اسمها تيريزيتا، وكان عمرها 5 سنين. بعام 1912 كانت البنت تلعب قدام بيت أهلها بأحد الأحياء الفقيرة، وفجأة اختفت بدون أي أثر. ومثل أي أهل بيحبوا بنتهم، بدأ أمها وأبوها يلفوا شوارع برشلونة ويدوروا في مراكز الشرطة بشكل مستمر، ويسألوا الناس ويحاولوا يعرفوا شو صار لبنتهم. لكن الأيام كانت تمر بدون أي خبر، وخلال هالفترة كانت تيريزيتا محبوسة في شقة إنريكيتا مع طفلة ثانية، وهناك بدأت تحس بالتدريج للمصير المرعب اللي بستناها. الطفلة الثانية حكت لها عن ولد صغير كان موجود معهم بالشقة قبل أيام، وكيف أخذته إنريكيتا يوم من الأيام للمطبخ، وهناك قتلته وجمعت دمه داخل قوارير، وبعدها تخلصت من الجثة بطريقة مرعبة حتى تستخدم الشحوم في خلطاتها اللي كانت تؤمن فيها. ومع كل كلمة كانت تسمعها بدأ الخوف يكبر داخل تيريزيتا، لأنها عرفت أنه هي والطفلة الثانية ممكن يواجهوا نفس النهاية بأي لحظة. ومرت الأيام والبنتين عايشين بالرعب داخل الشقة لغاية ما صار الحدث اللي غير كل شيء. بعد 17 يوم من اختفاء تيريزيتا كانت إحدى الجارات تمر بالشارع، وبالصدفة انتبهت لطفلة صغيرة كانت واقفة خلف النافذة، وكان مبين بعيونها الحزن والخوف. المرأة كانت تعرف أطفال الحي كلهم تقريبا، وعرفت فورا إنها ما شافت هاي الطفلة من قبل، والأغرب إنها كانت تشبه أوصاف البنت المختفية، لأنها الشرطة عممت عنها بكل المنطقة. هون بدأت تشك إنه في شيء خطير داخل هاي الشقة، وبدون تردد راحت وبلغت الشرطة فورا. وفي يوم 12 فبراير سنة 1912 وصلت الشرطة لشقة إنريكيتا بعد بلاغ الجارة، ولما فتحت لهم الباب كانت واضحة عليها علامات التوتر والإرباك. أول ما سألوها إذا في طفلة غريبة داخل الشقة حاولت تجاوب بهدوء، لكن ترددها وطريقتها بالكلام خلت الشرطة يشكوا أكثر إنه في شيء مخيف بتحاول تخبيه، وبدون تردد دفعوها ودخلوا الشقة. وهناك مباشرة شافوا البنتين واقفات بقمة الرعب خلف الباب، ولما سألوها عنهم بدأت تتلعثم وهي بتحاول تبرر وجودهم، وقالت إنه واحدة بنتها والثانية طفلة ضايعة لقتها بالشارع وأخذتها عندها على الشقة. لكن القصة ما كانت مقنعة أبدا، خصوصا مع نظرات الرعب على وجوه الأطفال. هون قررت الشرطة تفتش المكان، ومع أول خطوات داخل الشقة بدأ الرعب الحقيقي ينكشف قدامهم. بالمطبخ لقوا كيس فيه ملابس أطفال ممزقة وعليها آثار دم، وكل ما دخلوا غرفة جديدة كانت الصورة تصير أبشع. في واحدة من الغرف شافوا فيها شعر بشري وأجزاء جلد وأسنان وعظام، بالإضافة لقوارير مليانة دم محفوظة داخل المكان، ورائحة الموت كانت معبية الشقة بالكامل. الجدران والأرضيات مليانة بقع وآثار دم في أكثر من زاوية، وكأن الشقة نفسها شاهدة على جرائم مش ممكن لأي عقل طبيعي يستوعبها. بعد اللي شافوه الشرطة داخل الشقة تم اعتقال إنريكيتا فورا ونقلوها مع الطفلتين لمركز الشرطة، وهناك بدأت تنكشف بالتدريج تفاصيل واحدة من أبشع القضايا الإجرامية بتاريخ برشلونة. ومع توسع التحقيقات بدأت الشرطة في مداهمة باقي الشقق والمخابئ
اللي كانت إنريكيتا تستعملها حول المدينة، وكل مكان كانوا يدخلوه كان يخفي وراه مشاهد أكثر رعب من اللي قبله. الشرطة عثرت على بقايا بشرية متناثرة بأكثر من موقع، وملابس أطفال ملطخة بالدم، ومخطوطات قديمة مليانة رموز وطلاسم مرتبطة بالسحر والشعوذة، بالإضافة لقدور ضخمة قالت التحقيقات إنها كانت تستخدم بعملياتها المرعبة. وكل اكتشاف جديد كان يزيد صدمة الناس ويخلي القضية تكبر أكثر. لكن أخطر شيء اكتشفت الشرطة ما كان الجثث ولا الأدوات، بل دفتر بيحتوي أسماء وعناوين زبائن إنريكيتا. ووفق الروايات اللي انتشرت وقتها كان داخل السجن أسماء شخصيات معروفة جدا من أصحاب المال والنفوذ، ولو انكشفت أسمائهم كانت راح تصير فضيحة تهز البلد كلها. لكن الغريب إنه هذا السجل اختفى فجأة، وما حدا قدر يعرف وين راح أو مين أخذه. ونفس الشيء تقريبا صار مع إنريكيتا، لأنها ما وصلت لمحاكمة كاملة أبدا، وحتى اعترافاتها الحقيقية ما انتشرت بشكل كامل للناس. وبعد أشهر قليلة بس من اعتقالها أعلنت إدارة السجن إنها حاولت الانتحار مرتين، وبعدها بفترة قصيرة قالوا إنهم لقوها ميتة داخل زنزانتها، وإنه سجينات ثانيات هم اللي قتلوها. وانتهت القضية بسرعة غريبة، وتم دفنها بشكل مستعجل داخل قبر بسيط في برشلونة القديمة، وكأنه في ناس كانوا مستعجلين يدفنوا معها كل الأسرار اللي كانت تعرفها، خصوصا أسرار الشخصيات المتنفذة اللي كانت تتعامل معهم. ورغم أن الشرطة حاولت تخفف من حجم القضية وتخفي تفاصيلها المرعبة، إلا أن الصحافة الإسبانية وقتها انفجرت بالحديث عن إنريكيتا، وبدأت الصحف تنشر تقارير طويلة ومخيفة عن جرائمها، لغاية ما أطلقوا عليها لقب مصاصة دماء برشلونة، وهو الاسم اللي ظل يطاردها حتى بعد موتها. وخلال فترة قصيرة تحولت القضية لحديث الناس بكل مكان، وصار الخوف ينتشر بين العائلات بشكل مرعب، خصوصا مع انتشار شائعات بتحكي إنه إنريكيتا ما كانت تشتغل لحالها، بل ضمن شبكة أو عصابات بتخطف الأطفال وبتبيعهم للأثرياء والمنحرفين. ووصل الذعر وقتها لدرجة إنه كثير أهالي صاروا يمنعوا أولادهم يطلعوا يلعبوا بالشوارع لحالهم حتى في وضح النهار. والغريب إنه رغم كل الجرائم اللي ارتكبتها إنريكيتا، إلا إنه كثير ناس اليوم بيشوفوا إنها ما كانت الوحش الوحيد بالقصة، بل مجرد أداة بتنفذ رغبات ناس أغنياء وأصحاب نفوذ اتجردوا من أي إنسانية مقابل نزواتهم وأسرارهم القذرة. وعشان هيك أغلب الناس ما اقتنعوا إنه موتها كان مجرد صدفة، وإنه الأشخاص المتورطين معها هم نفسهم اللي رتبوا لموتها عشان يتخلصوا منها وتندفن الأسرار معها وما تنكشف أسمائهم للناس. والحقيقة المرعبة إنه أمثال هاي الشخصيات موجودين بكل عصر، ويمكن لهذا السبب رجعت قصة إنريكيتا للواجهة مرة ثانية بعد أكثر من 100 سنة، خصوصا لما الناس بدأوا يقارنوا قضيتها بقضية الثري الأمريكي جيفري إبستين، واللي كان متهم بتوفير القاصرين لشخصيات ثرية ونافذة داخل الولايات المتحدة. والغريب إنه هو كمان انتهت قصته بطريقة غامضة داخل السجن سنة 2019 بعد ما أعلنوا إنه انتحر داخل زنزانته. وكان في أسئلة وشبهات كثيرة عن اللي صار هذيك الليلة، خصوصا بعد الحديث عن تعطل كاميرات المراقبة. ويمكن أبشع شيء بقصة مصاصة دماء برشلونة مش الجرائم نفسها، بل فكرة إنه لسنوات طويلة كان في ناس يعرفوا وناس عندهم نفوذ كافي حتى يخفوا الحقيقة كاملة عن العالم. إذا عجبتكم القصة لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة، واكتبوا بالتعليقات شو أكثر لحظة صدمتكم بالقصة، ولا تنسوا إنه دايما القصة عندي.